غير يدز لي هذا. السلام تنين. عليكم، شلونك ابني؟ بعد دز لي archer تنين، انا رديت. السلام عليكم، شلونك ابني؟ هلا. شلون صحتك ابني؟ اهلا، منو؟ انا المدرس الجديد، شلونك؟ هلا. خصوصي الحجية، انت مو ابن الحجية؟ انا ابن الحجيه. ان شاء الله. منو دزك؟ اكيد الحجية. اه، الحجيه. اي ابني. okay. ابني، طبعا اكيد انتم ما بقيتوا. ها، مدرس خصوصي. اي حبيبي، مدرس خصوصي. نعم. عبالي جاي هيك. اي وليدي، ايش قاري؟ شو مكمل؟ انا مكمل كل شيء. يعني غير؟ كل شيء، شو تحب انا مكمل. يعني ما راح تتعب؟ الكتاب من الجلاد للجلاد قاري. حلو، ما راح تتعبني؟ لا، ما راح اتعب. شيء كلش شو حلو. تحب اسال. شحب؟ مسيطر على الماداني. ما شاء الله، ما شاء الله. إيه. اسالك اي شيء الجغرافيا؟ اي شيء اسالني، انا قاري كتاب من الجلاد للجلاد. من الجلاد للجلاد. اي. حلو. تعاريف. تعاريف. بلش بتاع الهضاب، عندك جبال مكحول، عرفني. جبال مكحول. جبال مكحول. جبال مكحول وهو جبال، وهو أعلى جبل في القارة الآسيوية، في أعلى جبل، هو أعلى جبل في القارة الآسيوية ويقع في مكحول. هسه انا كل شيء ما افتهمت، بس مكحول. إيه. مكحول شنو هاي؟ ما دام مكحول. انت قلت لي يقع في مكحول، يعني تعرف مكحول شنو. مكحول يعني وسمي ليش؟ وسمي بهذا الاسم نسبة إلى الكحول اللي كحول؟ إيه، هاي كحول يعني عرق، بس بينات، يعني أنا اكتشفتها. انت اكتشفتها عرق؟ بيناتنا هاي يعني. Okay ابني. إيه. يعني هسه هذا ما اعرف، عرف لي الامازون. الأمازون. جبال الامازون. جبال الأمازون وهو أعلى جبل في القارة الآسيوية ويحتوي على، في الأمازون يقع، ها، مو صح؟ ابني، عوف الجبال الامازون، عرف لي جبال حمرين. جبال حمرين؟ يعني وايد جبال عندك، يعني هذني مهمات جدا بالامتحان. جبال حمرين. اجل. بس أول كلمة. يعني هو من اسمه الجبل جبال حمرين، هن جبال. وهو جبل يقع في تلك البلاد. يا بلاد؟ التي يقع فيها جبل حمرين. زين، ليش سموه جبل حمرين؟ لأنه في تلك البلاد. لا، اكو تسميه، ليش سموه جبل حمرين؟ لأن تسمية، وسمي بهذا الاسم ايه. لأنه كان في مزرعة وبها حمير. بها حمير؟ ومات كل الحمير، بقى بس حميرين اثنين قاعدين. شلون يعني؟ ما افتهمت. ما افتهمت؟ حمير. اي، ايش، ماكو شيء. حميرين شنو؟ ابني ترى يعني ما وصلت لك؟ لا. احنا اثنين حميرين قاعدين. ابني، هاي من اخلاقك العاليه، طبعا الحجيه ما اعتقد تجيب هيك نماذج، بس انت يجوز اي، عوف جبال حمرين، البحر الميت. البحر الميت. اجل. وهو البحر الذي كان مريضا. ابني، انت جاي تتكلم. ومات. ابني، انت سويت بالجغرافيا، سويت فيه. ليش؟ عرف لي شلال علي بيك، عرف لي. شلال قال لي علي بيك. شنو؟ شلال قال لي علي بيك. اي. ايش قال لك؟ حبيبي، مو قال لك ولا قال لي، عرف لي هو هذا الشلال. شلال قال لي علي بيك. اي، الشلال عرف لي. وهو قائد مغولي منغولي. هو من اسمه شلال، شنو؟ شلال. قائد منغول. مو هو غير قال لي علي بيك. ابني. مبين من اسمه. ابني، عوف قائد. الجغرافيا من الجلاد للجلاد. تاريخ. ايه. يعني عندك هذا، ها، عرف لي هولاكو، هولاكو، عرف لي هولاكو. هولاكو. اعرف لك اياه، هولاكو، وهو هولاكو في قائد، والله انا حافظه. ابني، انت هولاكو، وهو هولاكو قائد منغولي قاد الحملة. هاي تسريحتك ايد حلو. إيه. شيء حلو، انت كأنك طالب هسه. اي. بس فهمني تعاريف، انت تقول لي قارن من الجلاد للجلاد. اي. عرف لي يا ابني، عرف لي انا هسه عرف اي شيء اعرف لك. عرف هسه. لي المغول. المغول وهم قبائل، وهم المغول وهم شبه قبائل تقع في المستنقعات. Okay. هسه انا افتح عفوا، شنو المستنقعات؟ والهضاب. شنو الهضاب؟ شنو شبه قبائل؟ ليش؟ فهمني شنو شبه قبائل؟ يعني مو قبيلة، شبه قبيلة. وليدي عندنا ما اعرف شو اقول لك، رياضيات. رياضيات. إيه. اشكال اسالني عنه. ايش تعرف عن الرياضيات؟ عندك مبرهنات، عندك معادلات، عندك كثير من الشغلات. ايش تعرف؟ أشكال هذه. كم مبرهنة اكو عندك بالرياضيات؟ مبرهنات؟ اي كم وحدة؟ كم وحدة بالكتاب يعني؟ اي. انت ايش تعرف كم وحدة؟ لا ابني انا جاي اسالك كم وحدة. كم وحدة؟ اي قل لي كم وحدة. انت قل لي وانا اقول لك. ابني انت حافظ جدول الضرب؟ اي كله. كله. ما اعطيك فد شيء كبير خيالي. لحظة ابني. 4 في 4. 4 في 4. 4 و4 8. وليدي مو يساوي فيه. 16. ابني اذيتني انت. 17 ليش؟ 19. الاس. الاس. هذا جذر وهذا الاس. 2 اس 2. اس؟ تعرف انت؟ لا ما اعرف الاس. يعني اكو واحد ما يعرف بالاس. اذا لا. انت يعني اذا انت اكو واحد ما يعرف الاس. لا انا ما اعرف. انت ما تعرفه. مبين شغلتك. تعبان. ليش يعني انا انت ما تقريني؟ ما اقريك لا. انت مو مدرس. اريد يسمعوني فد اغنية يكون شلون هيك على الجرح. يا اغنية. سمعني اي اغنية. راح ويست من اغرق بالماء. لا.